أو زوريا كل في أجمعات محاورة سبب نقد تجراي ببيت مخرن نقدين زفر محاوراتن بيت مخرن نقد زفر محاورات تجراي زتوه هذا مجلسي بيت مخرن نقدين زفر محاوراتن بيت مخرن زفر محاوراتن تجراي بأواي 340 حدن 9 عن حموشان مسار استات عيشة دمس محاورة سبب نقدك سمع نقدين إنفستمنتك عمب تجراي نقدين إنفستمنتن متشوتن معبلتن نمجبار زخلو السرار حتات نكلو أفز أسمع زجات محنقطات مفتاح أمانجو محاورة سب نقدن كم مرة أمانجو منقسن محاورة سب نقدن كم مرة خبت دلو كوين الناس رح زمسا ناس أو داوتات مخانن يفلتي كدمتو معنوا جونوسايداوي كونات بأواج توهاون تجوار الحلافنة نافذ أما زمسا بحتويان والداوتات دمس محاورة سب نقد تجري مخانن يفلت يخون بر أو جونوسايداوي كونات كم كله تجرواين تكالاتون لعل عنوتن كيساران بصحون حالواتن أو حدقا زود قالوا خناتات تفتيري دحرس مع بريتوريا دما هلونا أو داوتاتن نمقصال أو لعل نقادو تقراين تكالاتو زوصح عنوتن كيساران تكالو بزخونا أقوا فتح نخركب أمرار حبورد بزوصنو مسارات كاو كلتم أبيات مخري أمرار حبورد عبيت عدي سوهافتن سعنتو فترتن استفلالو داوتات زتوص هاي عمام بمتياش أما جمرتا خلتش عن 10 شوعتن أما تمرت أو زراع عنوتن كساران محبسر نقدي مدرخ نقادو تجراي بتوكلتم أو ورحت كمتل لكاتيتن بمكياد كسلت أنفتات بمنصار ما بقس الصناعات بسمويا بمكياد زتفلالو يسرحت الناس رحة بفلايد ما مس بهراي بانكن فاينانس مينستر نمرخاب زتفلالو يسحرتات الناقور الحلم صناح أو سنة خلتش عن 10 حموشن أما تمرت نعسر شمونتو ورحتنا وزنبرنا منه حدل أو فرقة حساس اللي تشحن 10 شوعة أمتمرت نحدا عمد توسخ كنا وحنان نزم مسرت غيرنا دما خالوت سرحتنا بوليتيكا وسانه كوهاونا عدل نمفتار زخل سرح تسريحو منبارو زفلت خوينو اتستوهاونا ناي حدا عمد غيزيون كودا استرفو غيزي تحت حدا ورح زي يبلص غيزي نزم مقس بمغوارن مس منو حدا عمت تحيزو كفصمو زتنصرو مفتحታት سرزا ወለድን ቅጻዕትን ቀረብ ሸርፎ ወጻይ ተወሳኺ ልቃሕን ካልኦትን ብዘይ ምትግባሮምን ኣመራርሓ ቦርድ ክልተ ናብያተ ምኽሪ 24 ሕዳር 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዘካየዱ ኣኼባ ሓደ ኣፈጻጽማ ስራሕ ቀጸልቲ ኣንፈት ሓይሊ ዕማም ፋይናንስ ሕውየት ትግራይ ካልኣይ ብዛዕባ መማሓየሺ ግብሪ ኣዋጅ 1395 2017 ዓመተ ምህረት መሰረት ብምግባር ዕሙቕ ምይይጥ ብምክያድ حلوف دخمتاتن تنكارتاتن بمجمع قدامي حيل عمام حويت فاينانس تجراي كسا حزب زي أخول حاجز كلهم كاو كلل كسا فيدرال أكال منقسي بولك بزوح صحرتات بمجوار تسأجم محاورة سب نقد تجراي نمردا استجورة صعري نحاد عمد كم من نوح زلزلة فيدرال منقسي كنفتح عنا كاوزول كسا حزنا بتجوار زي تشرف مزوع عوض أي شبوت مفتح كركب أي خالد خلاي منجست فيدرال بشم هاجر بكال إيكونومي ريفورم بزول زكايدو زلو ناي ريفورم أكال زخونة مما حيش أتاو جبر أواج 10 شوعته تسأجم محاورة سب نقد تجراي نمفتح منم عرب زي تجورلون أو كيد موسان مصداقن حقي وكلتنا زي تساطفولون نجاداي تجراي أو تشنكر مكان نهلو أو كلنا تجوار ونمجوار جزيهم محدار تجراي موسانون أو تجوار منقص أسمعتاو محزن وخينو رخيبنا يلنا بز مسرت أمرار حبور خلتي أنا أبيات مخري زمت أجمعت كسب زفتحوا بهتصوص قدامي ببكتمو محاورة سب نقد ببو داو مدرخ بمدلاو بقص على كنا كايدهم زقبون نختلهم نايسنا ما قال أنفت بزوبها أنفت بحد النت أو قلنا أمرار حودا تعتب بمخان تأنكروا كالس نتوع خلاي كلهم سلاو من قدتات بمختال علبات كسب زركب جزيهم محدار تجراي بانكتات أو تجراي زركب زخوني يخون نبرت نايحرج ناي حري سرح تطو ناي محري سرح تطو كبلو حلاف النت نكوسد نحتت سالساي حتى محاورة سب نقد تجراي زقروا لمنجست فيدرال بتدقاقامي نتسأجم نمفتح قال كام مقتاو بالزلالة نتي إيكونوميا حتى كند أخول تخورت هيو كاملاش أو كند محاب مسودة عو خونتات تجراي بمتحاز نت مفتح كم متحجة ناي مرأي خونتات قبو سلا زي خونا بفلاي كورتك لا مستر بكتتها بوليتيكا وفتح بهصوص مكونا نصوع راعي جزيهم محدار تجراي كابزت عيش جميرو إيكونوميا عنوة تجراي كم كل في مدامن هصوص أجندان حسخا بعلوانا هون كم مسرح كساو حزز ترأي شلل تنينتن زسعوا حرقا بزي مردان أخل كل حتى بزي مهابن صراحة سئنات
ፍልሰት መናእሰይ ኢኮኖሚያዊ ቅልውላውን ስጋት ጸጥታ ይፈጥር በምላው ክእረምን ጸገም ማሕበረሰብ ትግራይ ደረጃ በደረጃ ንምቅላል ኣብ ምስራሕ ዝረአይ ምዝንጋዕ ዋጋ እናኽፈለ ስለ ዝርከብ ሕቶና ኣዎንታዊ ምላሽ ንኽረክብ ብበዓል ዋናነት መንፈስ ንክሰርሕ ንሓትት። ሓምሻይ ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ሓይልታት መዕቆቢ ማእኸላትን ዝርከቡ ብፍላይ ነጋዳይ ምዕራብ ትግራይ ኣብ ጸገም ኣብ ዝርከቡሉ ኩነታት ባንክታት ንብረት ነጋዳይና ብሽም ኣብ ምዝዋር ተጸሚዶም ይርከቡ። እዚ ተግባር ግልጽ ግህሰት መሰል ነጋዳይ ካብ ምዃን ዘሊሉ ተስፋ ንኽቆርጽን ኣብ መንጎ መንግስትን ነጋዳይን ዘይምትእማን ዝፈጥር እከይ ተግባር ብምዃኑ ኩሉ ዝምልከቶ ኣካል ክኹንኖን እኹል ቆላሕታ ብምሃብ ክሰርሕን ንሓትት። ሻድሻይ ቤት ምኽርን ግዘፈር ማሕበራትን ቤት ምኽሪ ዘፈር ማሕበራት ኢትዮጵያ ከም መስራትን ትካላዊ ኣባላትን ነዚ ጉዳይ በዓል ዋና ኮይኖም እኹል ቆላሕታ ብምሃብ ብዘይ ምስርሖም ቅሬታና እናቕረብና ብህፁፅ ኣዎንታዊ ተርኦም ክዋፅኡ ንጽውዕ። ሻውዓይ መማሓየሽ ኣዋጅ ግብሪ 1395/2017 ቅድሚ ተግባሮም ምግባሩ ማሕበረሰብ ንግዲ ትግራይ ክሓውን ናብ ንብሩ ምንቅስቃስ ምስራሕ ከኣቱ ምስራሕ ይግባእ። ነጋዳይ ትግራይ ኣብ ተደራራቢ ጸገም እናሃለዎን ከም ክልል ምንም ዓይነት ናይ ምርዳእ መድረክ ከይተኻየደ ተግባራዊ ንምግባር ዝግበር ምንቅስቃስ ብትሪ ንኹንን። በዚ ኣጋጣሚ በዓል መዚ ልምዓትቶት ክልል ትግራይ ኣብ ውሱናት ናይቲ ኣዋጅ ኣፈጻጽማ ንሓደ ዓመት ዘቐመጦ ኣንፈት ዋላ እኳ እንተሃለወ ኣብ ታሕቲ እንተሃለወን ኣብ ታሕቲ ኣፈጻጽማ ሓላፍ ዘላፍ ይሃሉን ጸገም ማሕበረሰብ ንግዲ በዚ መንገዲ እዚ ይፍታሕ እዩ ዝብል እምነት ግን የብልናን። ስለ ዝኾነ ጊዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ነጋዳይ ትግራይ ፍሉይ ማዕቀፍ ብምድላው ኢኮኖሚ ትግራይ ንምሕዋይ ክሰርሕን እዚ ክሳብ ዝትግበር ኣፈጻጽማ እዚ ኣዋጅ ንክእገድ ጻውዒትና ነቕርብ። ኣመራርሓ ቦርድ ቤት ምኽርን ንግድን ዘፈር ማሕበራትን ቤት ምኽሪ ዘፈር ማሕበራት ትግራይ ሕዳር 25/2017 ዓ.ም። እሺ ማ ሽሞይ ጸጋይ ሓድጎ ይበሃል ናይ ቤት ምኽሪ ዘፈር ማሕበር ትግራይ ምክትል ፕረዚደንት እየ። ወፍቲ ዝተልዓለ ሕቶ ነጋዳይ ከመይ ተወዲኡ ዝቃለስ ዘሎ ዝብል ጸገም እዚ ኩልና ከም ንርድኦ ሕድሕድ ተለቃሓይ ኣብ እዋን ጦርነት ብሄራዊ ባንኪ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብዕላው ደብዳቤ ን2 ዓመት ዝኣክል ዓጺዎ ዝጸንሐ ስለ ዝኾነ ብሰንኪ ዝተፈጠረ ወለድ ብሰንኪ ዝተፈጠረ ቅጽዓት ብዕላው ደብዳቤው ዝዓጸወሉ ከይዱ ኣብቲ ነጋዳይ ኣብ ነጋዳይ ጥራሕ ዘይኮነስ ኣብ ጠቕላላ ህዝቢ ትግራይ ኣብ መንግስቲ ትግራይ ተጽዕኖ በፂሑ እዩ። ከምቲ ንፈልጦ ቅድሚ ጦርነት 32 ቢልዮን ኣካባቢ ይልቃሕ ነይርና። ብተጨባጭ እዚ ብሰንኪ ባንኪ ምዕፃው ክምልስ እናተገበኦ እውን ክምልስ ብሰንኪ ዘይምኽኣሉ ናይ ባንኪ ግልጋሎት ብሰንኪ ዘይነበረ ምዃኑ ሕዚ ናብ 80 ቢልዮን ኣካባቢ ተጸጊዑ ይርከብ። እዚ ማለት ብኣንጻር ኣጠቓላሊ ናይ ኢኮኖሚ ዘሎ ትርጉም እንትርአ ተሎ ብጣዕሚ ሓደጋ እዩ። 80 ቢልዮን ይመለስ እኳ እትበሃልስ ናይ ትግራይ በጀት ናይ 10 ዓመት እዩ ማለት እዩ። ከይዱ ኣብ ነጋዳይ ይሃሊ ኣብ ሕብረተሰብ ይሃሊ ልቓሕ ናይ ትግራይ ልቓሕ እዩ። ነዚ ከዓ ሰፋሕቲ ምይይጣት ተገብረሉ ኩነታት እውን ስለ ዝነበረ ነጋዳይ ነዚ ብጥቡቕ ዲስፕሊን እዩ ዝከታተሎ። ሰፋሕቲ ምላዕዓላት እውን እናፈጠረ እዚ ክምለስ በብውዳብኡ ብዙሓት ቃልስታት እናገበረ ዝመጽእ ምዃኑ ኩልና ንፈልጦ ኢና። ነዚ ተሓሳቢ ተገይሩ እውን እንተኾነ ካብ ክልቲኡ ቻምበር ዝተውጻጸአ ካብ ዓበይቲ ነጋዶ ካልኦት ተፈለጥቲ ምሁራን ሓደ ግብረ ሃይሊ ተጣይሹ ሰፊሕ ጻዕሪ ዝተገበረሉ ኩነታት እዩ ዘሎ። ብሄራዊ ባንክ ተረኺቡ ንፋይናንስ ሚኒስተር ተረኺቡ ብተደጋጋማይ ማለት እዩ። ንተወካዮች ምክር ቤት እውን ዝተረኸበሉ ኩነታት ኣሎ። ንጠቕላይ ሚኒስተር እውን ተረኺቡ ኣብዚ ክርከብ ዝግብኦ ዘይተረኸበ ዝኾነ ኣካል የለን። ነዚ ከዓ እቲ ዝተጣየሸ ኮሚቴ ሰፋሕቲ ጻዕርታት ዝገብረሉ ኩነታት እዩ ነይሩ። እዚ እንትበሃል ተሎ ሙሉእ ግዚኡ ኣብዚ ምንቅስቃስ እናገበረ ጸኒሑ እዩ
إلكا كم تعنتو استوهلا زي كوسد يخل مهنياتو أو تقرأي زنورة ناي بوليتيكا خونتات كل جيزة سلز فلت مالتي تناي بوليتيكا خونتات زي معرين نتقات مطلع كيدو خيدو زي بغطا نتناي نقدم حوالي سووز للصلوة كم متكا مغيرو زخانة مالت أفتناي فيدرال أكال يخون أفتناي تقرأي بوليتيكا روحة خوعل زخانة أكال كي يهلو خبال توسنا عكو زول اللخونتات اللي أيو دحرزي ناي سلامة وخونتات من قدي أبز تخفوت اللقعات تحطو زغطس للخونتات مالتي كيدو خيدو فيدرال منقستي مس كور تقلع مينستر دكتور أبي أحمد وزقورنا يوميت ناي نقدم حوارسة وحطو فتحو حطو أيو مس منم كتحاز يولن سلازي كنفتحينا كنفتح سلازخنا خا قرا غيزه كنفلطكم ينا زل تسفا مصعا تواهيونا نيرو يخون برغن زمصع عزي اسكع هزي حنت ነገር ከይተገበረ አብዛ ህዝብ ጽይና ያዘለና ጽይና ማለት እዩ ኮም አይነት መጽዓ አንተ ወሃውና ተሎ አካታቲልና በብ ማዓልቱ አምጥያቅ ልተወሰነ ንዕቀብና ንሕናውን ስለምንታይ መፍትሕስ ይመጸሎ ስለዚህ ተወሰነ ንጸበ ናይ ክልተ ሰሙ ናይ ሓደ ወርሒ ናይ ክልተ ወርሒ ንጽበ የለ ኩነታት እውን ናጋጠመና ወጽይ ማለት እዩ ይኹን በርግን ከም መሸወድን ከም ግዜ መሕለፍን ገይሮም ዝጥቀምሉ ኩነታት ግን ናተፈጠረ ብምምጹ نحن هنا تحساسيونا يتي مجلس زي نهب زلنا مالتي سلزي كل زملكة أكل أو زي يملكتني إزول ناي نقدر محاورة سو حطه أتقلال ناي تقرأ ناي إقونوم حطه مسنخنا ناي بوليتيكا تعستو هوستج كتحزي ولن مالتي نصع قينو زحتزي كملس على زل إمنات سلزلنا إنا نحن ون بتدقى جماي مجلس تاتونه مزول كت أكلاتون سعرتات نجبر مالتي كاوزي حليفو مسنا أمريكا أمباسون صراحونا اللغة تاتلو تأيم توم بتقرايز اللوز أجمعتن نزيعتهم كوا هاوز جب مفتح النولمن قدم سعوا من زملكت تأيزول مساعتون بعلم الرداء استجور اللغة تاتلو بهربان كون أوز الحلفة سومنات دقيم رخيونا استي دقيم أخريس مفتحت له وهت تجبت مفتحت له وزرزر هاونا ونيلنا وسيديو يخون بر كاوز وسدو انتخنا دارغا حد ورحي اكل لاي كلتا سمون غيرنا لنا حزون مفتحي مصن مالتي سلازي ناي حدا عمت توهيونا ابز حلف عمت بزغورنا يقالسي ناي حدا عمت منا وحنتو وهنا تلو ابز عمت زيس مسو تتحيزون كفصم زغلو باكاجات اللو لغا حقتو تزيكيلكا ولد كسر زل تزيكيلكا قصعات كسر زل تزيكيلكا ناي وصا من الزاري خطوه تزيكيلكا تماريس حوي يخلن مالتي حدا عمت منا وحزو وهاو زلو نتا محويتيا نتا حتى مملسيتيا مسألة تحيزا مبر بوعلو زي حدا عمت بوسخ طرح ولا ري قصعتي خاتوسخ مبر زوم صفايدا يلن مالتي نتون كالات زبها المفتحات نخفتحو جن جيزا يركب يجزء مالتي سلازي بتدغاغماينا حدا عمت شمن تورحي توهيو دحري قصيلو حدا عمت توهيو تمس اخت حزلو خلو مفتحات زملكة أكل ناي فيدرال أكل خملصهم بسنك زي ما قالوا ناي كل تعمت شمن تورحي ولا دي قصعة إيو أو رأسنا قداي تصعين زلمبر مفتح خمسلنا أي كعلنيا سلازي حزل إحنا حتى تأيو إطام مفتحتات تجبعت مفتحي ناي مودات هزبها المفتحي بعلا ومن قد كنفلط أمن يقبئنا سلازي زملكة أكل وزي بتخرج كسر حين حدا ندلم على تيو كاوتي أفتناي حدش أواج تتحازة تي أواج قطري 10/3/9 كلتا شيء 10 شعتي توهيلو استقمتها دارقا أفتناي زحلف زنور أواجس لعل 4 زخون أنقصات يوم تستمع حيشوم مالتي زمزم حيش زلوجن بمسرته مسناي تقرأ جبت كنتات ما أخل غيرهم زوج يكونن هاجراو بهاجر درجة أيو بتخكل بهاجر درجة أنت بهالطلع نخلو هزبي يقد إيو نعنا خاب زلنا اللخونتات بتاع حدا قاس لزخونا مالتي أمنتها كاب يوم تمت أجمعات زلجن زخونا مات أفتقرأي في اللطيف كاب كل تشيء 10 يوم يروح سكع هذه كلهم فابريكاتات دوي لهم يوم لعل 9 حدا يزخون 9 حدا برسنت زخون إندستريات مانفاكتشرينج كسرح وصايم زلوا
كابزي أتوم ناو تجار زأتو نطريقنا يوم كاب 3-4% أي حلفن مالتيو لعلي 8 شو عتي كعة تم 9 حدا عنيم يوم 8 شو عتي كعة كحزلا برسنت على تجار أتون أبصراحة هل يتهلجن كل 3.5% كافتون إذا حلف جيزة زخفل كايو تخفل لي تأواج مالتي كل 3.5% عاوز حلف عايز حلف لو ما عمت يسرح أخذ انت الكاس كان عايز حلف عمت تغفل عاوز حلف عمت تزينه يركا ناو قدمي يتخيد أو قدمي تزينه يركا نافتو زحشة شيء زنورة كان كل تشيء 10 تخلتي في سلام جيزة زنورة يخيد يقول وزي مالت كل تشيء 10 تخلتيس ببليونات سرعي خان تنيركاس قن فوريكا عنين تغينس حزي كافت بليونات كل 3.5% كتسر كتخفل تقدد مالتي سلازم مسرته تكالاتنا أبصر حبز اللي يقولو ناي نقدر منقصقاس حدا جاوز أتولو يكونهم تجراي وصقام وزلوا له صراحة يتسرح خلطنا طاح 5% تخفل خمالت أقوى أيكوناني تحدا قداي مالتي كلاي ظرفتات زبل ما أبنت يتركز اللهم بر كله تعصي كلن أواج سازخنا مالتي حدث 4 ظرف تلي وخينس 4 يو ننا يوعلو بانك ستاتمنتن وتعرقن أوديتن كم تصخل الله يقول كرم هذه حدث 4 فقط تنير وخينو نير 4 أمت أمير إذا متص حزقن ببنا على أخذ خفل الله 4 فقط اللي كاس 4 عند حلي سرح خاين كاس كان إذا حل فزنا رشيات كترئيس نير 4 نقدر فقط تخفل مالك يخون برجن أبز حل فجيز زنارة ناي نقدر منكس قاسقن ببنا يوعلو نقدر فقط كترئيو تحدى يكحسن بر ننا يوعلو تخفل الله يكون النيرو مالتي سلازي حنت نقدر فقط نوع على تخص نوع على خصوات فلت مالتي بسن كزي كعة أبز حل فجيز حدث حنت أكاونتيات نورن بر ننا يوعلو نقدر فقط كات ننا يوعل أكاونتي يولي أين رنان مالتي سلازي مدالو جيزة يخوها الناس قبا نيرو تاي مالتيو هنصا مسارحي هلوكا دا ألمنيوم يهلوكا هوتيل يهلوكا سلازي نزي أتم هوتيل نايو على الأكاونت كهلوا يقبا نيرو نهنصا مسارحي نايو على الأكاونت كهلوا يقبا نيرو بانك متعرق نعرف متصغين كمالتي أبزينا وركس حزب بانك تعرق أمصي خات بهالز مالتي زي أتزي أمصيخا ورد قصعت له كالت قصع بزح نجر قزعت جور له واجت خفل له خناتات له مالتي سلازي خم نجر كتتعرق هذه منياتو حنت أكاونت لكل خطة تعرق الله يتقل مالتي سلازي زي ناي وعلى جيزة توهيوه مدالو توهيوه كدين كخت الدالن سرعات فاينانس كون كتم عرارن نمجار ناي وعلى جيزة يدلي نيرو وزي كيلنا هالوجن حاملة قلت شيء 10 شو عتي يحسوا يلسلازم صو ناي كل تشحي 10 شو عتي زنورس أو زي نورك كجيزة حزو خين كأخاف ولا تبهال مالتي نياتو فات تمزقبت تقم 3 أيام زخفلو حزل 11 لحنت ورحنا ويحملوا له وزي بتعمل وزقب سلازل على مالتي سلازنا كل تشي 10 شو عتي سخم عينات مدلاو زي نورنا ندحري تموري سخف لنا ينورن نخلت شي 10 شو مونتي نقدمي تعدل تتونا نيرو خمو غير كارنج غير كممصام تقال نيرو يا خليك زعلا سلازت وانا نجر زيو كلاي حدث 50 شي طرح يو بطرا جنزب خقاير زخل عدقيت كفصم زخل يبل كا 50 شي العقب عدقيت تفصم انت خينكا بطرا جنزب وتقرشون يتحزل كان حسابك ما اوديت يتحزل كان كتورارد يتقلن كندوز اكل قصعتوني وهاكا 7 شي عند عر عدقيت فصينكا بكاش ناي 7 شي قصعتون تخفل مالتي زي نورن قنو زي نايكن دي لدحري تموليسو 10 شو عتي كم عينت مدلاو زي نورنا لدحري تموليسو ل 10 شو عتي امت مرت ايو غزعز غبرنا زلو مالتي سلازي بزحات نغرات العيلكا وزي بمسرتو لتግራይ ዝኸውን ኣይኮነን ሕዚ ብዘሎ ጭብጥ ኩነታት ንሕና ናይ ትግራይ ነልዕል ስለ ዘለና እምበር ናይ ሙሉእ ሃገር ፀገም ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ ንኻብ ነጋዳይ ቅርሺ ንምእካብ ጥራሕ ተባሂሉሲ ነጋዳይ ተኮር ዘይኮነን ኢኮኖሚ ተኮር ዘይኮነን ብቐጥታ እውን ንሓደ ኣካል ጥራሕ ዝጠቅም ኣዋጅ ኣውፂኻ እሞ ከይተማየጥካሉ መወክልና ዘይብልካ ከምኡ ክኸውን ኣይነበረን እዩ
ድሕሪኡ ከምቲ ዝበሃል ዘሎ ናይ ትግራይ በዓል መዚ ልምዓት እቶት ኣብ ኣፈፃፅማ እዚኣቶም ተገደደ ገሊኦም ብ3 ወርሒ ገሊኦም ን1 ዓመት ገሊኦም ተወሰነ መፍትሕታት ሂቡ እዩ ስኢሉ ብናይ ባዕሉ ቃለ ጉባኤ ማለት እዩ ግን ንሕና ብመሰረቱ ተኣዋጅ ክስተኻኸልና ንደሊ ከምኡ ምግባሩ ግን ኣመስጊና ኢና ግዜያዊ መፍትሒ ምክንያት ኣፀገም እውን ነጋዳይ እውን ክፈትሕ ይኽእል እዩ ባዕሎም እውን ክፈትሕዋ ስለ ዘይኽእሉ ዝተውሃበ መፍትሒ ንሕና እውን ከም ፅቡቅ ገዛ ቀሲድና ግን ዘላቒ መፍትሒ ኣይኮነን እዩ ዘላቒ መፍትሒ ስለ ዘይኮነ እዚ ብመሰረቱ ተኣዋጅ ብፌደራል ዝወፅእ ኣዋጅ ክስተኻኸል እዩ ዘለዎ ማለት እዩ ስለዚ ነዚ ከዓ ናይ ትግራይ መንግስቲ ብዕላዊ መንገዲ ገንጊሙ ይጠቅም ዶ ይጠቅም ከመይ እዩ ትግራይ ክፍፀም ዝኽእል ኢሉ ርኢዩ ክፈትሖ ወይ ከዓ ምስ ናይ ዝምልከቶ ኣካል ክማየጥ ክረዳእ ነይርዎ እያ ተዋና ነዚ ክቕበል ኣይነበሮን ማለት እዩ ተዘየለ ግን ኣብ ትግራይ ምንም ዓይነት ምንቅስቃስ ዘይብሉ እዚ ግበር ኢልካ ደቦላ ዝኾነ ሕጊ ኣምፂኻ ከምኡ ክትገብር ግን ብመሰረቱ መጥፋኣይ ዝኾነ ኣካይዳ ስለ ዝኾነ ብደንቢ ክረአ ኣለዎ ዝብል እምነት እዩ ዘለና እዚ ንምባል እዩ